طقطقة المفاصل تعتبر من أكثر الأسئلة الشائعة حاليًا، حيث الكثير من الناس يسألون: هل طقطقة المفاصل تعتبر صحية أم مضرة بالمفاصل، أو ما يعرف بالfinger snapping؟ طبعًا طقطقة المفاصل لها أسباب عديدة، من أهم أسبابها عادةً كثرة التوتر أو التوتر الشديد، وفي بعض الحالات تشنج العضلات حول المفاصل. طقطقة المفاصل تحصل في العديد من المفاصل، عادة اليدين والقدمين والركبتين، وبشكل أقل الظهر والرقبة. السبب العلمي لصدور حركة الطقطقة عادة ألا وهو تمدد الفقاعة الغازية الموجودة في المفصل، وبالتالي صدور حركة أو صوت الكليك الذي يعبر عنه بطقطقة المفاصل. هل هي صحية أم مضرة بهذا المفصل؟ عادة الحركات العفوية تعتبر غير مضرة بالمفاصل، أما في الحركات أو طقطقة المفاصل